السلام عليكم، مرحبا بكم وصحة رمضانكم. اليوم حبطنا للشوارع العاصمة باش نديروا واحد التجربة اجتماعية مع المواطن الجزائري. اليوم راح نمدوا للمواطن الجزائري un billet تاع 2000 دينار ونقولوا له صرف على اساس انها 200 دينار، ونقولوا له صرفها لنا ونشوفوا la réaction ديالو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. تقطعش. صحيح. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. واش خصك يا اخو؟ راك ماشي ولا واش شباب؟ تقطع يا اخو. يا اخو لا لا اخو. وينك راح خويا؟ السلام عليكم. سلام. يا اخو خصني برك صرف تاع 20000. تاع 20000 pas trop. نعم. Vous voulez traverser؟ Non، خصني برك la monnaie تاع 200 دينار. ما عنديش يا وليدي. خويا تقطع. يا اخو خصني برك صرف تاع 20000 باش نحكم الطاكسي. الصرف الصرف الصرف. تاع 20000 يا اخو الله يستر. صبر عندي غير عندي الصرف يا اخو. نجيب لك الصرف. الصرف تاع 20000 زوج 10000 clandestin يحبطني صحته هذا. ما عنديش لهنا يا اخو والله ما عندي. لا لا يا اخو عندي 20000 حبيت نصرفها برك زوج 10000 باش نخلص الطاكسي. وراه طاكسي. دوك خصني برك الصرف تاع 20000 الله يسترك باش نحكم الطاكسي. الصرف تاع 20000 زوج 10. السلام عليكم. تقطع. لا لا يا اخو الله يسترك عندي 20000 صرفها لي برك على 200000 200000 اخو 200000 ماشي 20000 ماشي 20000 200000. اختي خصني برك الصرف تاع 20000 زوج 10000. قولي لي هذاك زوج 10000 برك. هذه 200 ماشي 20. 200 هذه ما 20000 200000. ماشي 20000. صح عمي صح. 100000 100000. لا لا 10000 10000. هذه 200000. 20000 20000 ماشي 200000. كاع 20000. لا لا هذه 20000 عطيه قول له يعطيك زوج 10. هذه خويا ماشي 20000. 20000 20000. 200000 خويا. عطى لي قال لي 20000. هذه 200000. 200000 خويا لازم. عندك 200000 هذيك على بالك. لا 20000 ماشي 200000. لا في يدك. 200000 خويا. تقطع اخي. لا لا عندي برك 20000 حبيت نصرفها. 200000 هذه. 200000 ماشي 20000. لا لا 200000 هذه. نصرفها على زوج. اعطيني زوج 10000 الله يستر. 10000. خصني برك الصرف تاع 20000. ما عنديش خويا. زوج 10000 ما عندكش. عندك زوج تاع 10000. روح للكيوسك عندك 200000 في يدك ال billet 200000. واش راك تحوس على الصرف ياك؟ هذه 20000. اي 200000 هذه زرقاء 200000. باش انا خصوني زوج 10000 باش نحكم clandestin. روح روح. معليش روح لها روح لها. روح صاحبي روح باش ما معليش يا اخو صرفها صرفها لي. لك. اخذ صرف عادي. ولا طاكسي نخلصوا كاع. دوك يجيب clandestin يا اخو. وراك رايح انت؟ انا نروح لسانت تيجا. روح انا ندير. معليش دوك يجيك عيطت له عيطت له يا اخو. حبيت تروح يصرف لك. معليش انا نستنى في clandestin عم بالي 20000. وتستنى clandestin انا ما يحبسكش clandestin. يعرفني يعرفني عيطت له. عيطت له هذه 200000. هكا هاد الحوانت اللي هنا في زوج ما عندهمش. ما عندهم زوج 10000. هذه عبالك 200000 ماشي 10. لا لا 20000. 200000 هذه. قولوا 200000. هذيك 200000. روح روح يا موح صرف له. معليش يا اخو قول له معليش. دوك يصرف لك يا خو تروح هم يتحمونك راح انت. اخو وين تروح؟ دوك يجي clandestin يديني للدار. clandestin وليد حمدي. مرة أخرى يا خو مرة أخرى شوف شي واحد كبير يوري شوف له شحال دراهم وشوف كان طيح واحد وليد حرام نقول له 20000 يقول لك ايه 20000 يروح يصرفها يدي الصرف. هذيك انا نعطيك 10000. الله يحفظك يما معليش دوك يجي يديني دوك يجي. معليش واش وين راك رايح؟ دوك يجي يديني يما بلا ما تعطيني يعطيك الصحة. 10000 خبي نعطيك 20000 يا اخو. الله يحفظك يا اخو. والله غير صح. والله غير الله يسترك. معليش يا اخو الله يسترك. معليش يا اخو الله يسترك. والله غير هذه 100 100 ياك. نعم. قلت 100000 100000 ديك 200000 انت. مش 20000. 200000 خويا. ربي يسجيك خويا. يعطيك الصحة يا اخو. هاك 7000. معليش يما الله يسترك. عندي يما والله عندي. معليش يما يكثر خيرك كثر خيرك. 5000 ما كاش صرف. هاي خب ما كاش صرف. هذه 200000 راه. معليش يا اخو الله يسترك. معليش يا اخو والله غير تديها حبيبي. الله يحفظك بربي. الله يحفظك والله حلفتك بربي. الله يحفظك. شوف حلفتك والله. الله يحفظك. معليش بلا مزية بلا مزية. شوف معليش يا اخو خبيها هذه. معليش clandestin روح للدار ولا راك رايح يا اخو. الله يستر. هاي اللي كان خويا يطلع بها normal من عندي هذه. الله يحفظك. والله غير من عندي. والله الله يحفظك، نخدم وكلش. يعطيك الصحة. دقيقة بك. أنا ماشي يا عمو. ياك أنا ماشي يا عمو. الله يحفظك. هاي لي كاميرا. هاي لي كاميرا. وهاي لك واحدة أخرى. حنا des journalistes ورانا نديرو une expérience sociale. يا هاي لك كاينة كاميرا. وهاي لك la deuxième. ندير واحد العفسة. caméra cachée. ياك. ما هي. كيما شفتوا مشاهدينا، malheureusement كاين ناس جازوا علينا قباله ما حبسوناش، معليش نعذروهم، بالك مشغولين، بالك خدامين، بالك عندهم انشغالات راهم لاتين بهم شدوهم. mais بصح شنو الحاجة اللي ça fait vraiment chaud chaud au cœur، c'est que la plupart تاع les Algériens حبسوا لك، وكل واحد حب يعاونك بالحاجة اللي يقدر عليها. اللي قال لي نوصل قال لي نوصلك، اللي قطعني قطعني، اللي قال لي نديك نديك، وكاين même اللي قال لي نعطيك دراهم. هاد الحاجة تخليك تحس باللي كيما نقولوا مازال قلوب مؤمنة ومتماسكه بيناتهم. هذيك ما كانت غير تجربه تاع نهار اليوم، مازال نتلاقاو في تجارب واحدة اخرى في عدد جديد ان شاء الله. ما بقى لي غير نقول لكم سلام.